شوف صاحب ابتسامة جميلة. يا سلام. Hello، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم vlog جديد، نبي نبطل هدايا العيد ميلاد مالت ال vlog اللي طاف. زين هذول ما فيهم صبر، يبي يبطلون حدهم. ما شاء الله هدايا وايد، مشكورين كل اللي يو، ووايد وايد استانسنا، وايد استانسنا. شفت اهلي وشفنا ربع بوبو وعادل. فيلا تعالوا معنا خلينا نبطل هدايا. قبل لا نبطل هدايا لا تنسون تشتركون في القناة، تعطونا like، تكتبون comment حلو كذي، وبعد شنو يكتبون بوبو؟ يكتبون كل عام وانت بخير بوبو؟ كل عام وانت بخير عادل. صح؟ يلا انا راح اختار الهدايا لنفس التغليف. زين ونشوف منو منو. عطينا يلا. واي ثقيلة. مالت منو؟ عيد ميلاد سعيد من انوار الرشيدي، بس مو كاتبه مالت منو. بطل هذه بوبو، هاك عادل. وانا هاك انت بطل هاي نفس اللون، ناخذ نفس اللون. يلا ليش هو الاكبر؟ يلا هذا بوبو هذا. Okay. لعبة سيارة. ايه بوبو شوف لعبتي سيارة. أنا شوفوا لعبتي وايد حلوة، أكيد في أحد شرى بعد واحدة مثل هذه. أنا شوف مالتي حلوة. يلا حلوة. عادل ورنا لعبتك هذه. Wow يا سلام. بوبو اشوف لعبتك، تقدر تشيلها؟ ثقيلة ما تقدر تشيلها. اي الله. Okay عجيب. Okay موكي. خلينا نشوف الحين هذه الهدية من عبد المحسن المصيلي. مالت منو؟ ما كاتب بوبو وعادل، يعني انتوا الاثنين. في اشياء انتوا الاثنين، في اشياء بروح، صح؟ ايه. ولا ما يصير؟ ما يصير تتشاركون انتوا الاخوان؟ ها؟ ايش هذه؟ شركة. هذه ليزر. مسدسات ليزر. مسدسات ليزر. اي تلبسون هذا؟ شنو هذا؟ تلعبون فيهم انتوا الاثنين، هاي اللعبة حق اثنين. اذا حشته شنو؟ يعني هو خسر. هذه هي اللعبة. عجيبة صح؟ هذا من حسن علي شعبان، وهذا من عزيز علي شعبان. بطل هاي اللعبة. انا مالتي؟ ما ادري، بطل نشوف. ترى العجيبة حقي، خايسة حقي. لا والله. اوه زين. بطل معاه. اي بطل. مني. بطل. سيارة. تبي نغير ولا ما تبي؟ ما أبي. اوه هذه لعبتي عجيبة صح؟ هذا لعبتي صح حلوة. يلا خليني احطهم هني. يقول صح جميلة. لا تبي تقول صح جميلة. يلا اقعد. اعطوني اللعبة التالية. هذا منو؟ لحظة انا حك عادل. هذا منو؟ ايه هذا. نرجع. هذا ديكي صح جميلة. نرجع. شوفوا مالتي. يلا عادل ورنا. Wow Nerf guns. تبي اكبر من عادل؟ ما تقدر يما، مو حق عمرك. هذه حق العمر الكبير، هذه حق عمرك. لما تصير كبر عادل اجيب لك كبر عادل. بس جميلة جميلة، مال مسدس بوبو جميل. حلو. اي كل واحد على عمره. زين. اي قوي هذا. الحين يا وقت الليزر حق بوبو. اوه الثانية حقي صح؟ الثانية حقي وهذه حق بوبو. الحين التالية عطوني. جميلة. جميلة نفسك. التالية. Oh my goodness مالي. خلينا نشوف ماما، خلينا نبطلهم ونقيم. يلا. عادل ميدان، نروح هناك ميدان حق اخوك. Nerf gun. لا مو Nerf gun. شنو هذا؟ شنو هذا؟ رشاد سيارة شنو؟ مثلي دبابة تمشي وتطق في ريموت. اي طلقات هم. تصير طيارة تقدر. نشوف. هذا مالتي. اي نفسها انت دبابة. دبابة وتطق طلقات. تقدر تصير طيارة. صدق يلا ورهم. يا سلام. هذا هديتي مو صح جميلة؟ جميلة جميلة جميلة. هذه هديتي مو صح خوية. خوية خوية خوية. المزح. هذا من خالتي غادة وغدير. مال منو؟ هذا مالك؟ وهذا مال بوبو. مال كبيرة. أنا أبي من زمان. هذا اللي تبيه؟ صح؟ إيه. زين زين. بس الثاني اللي شروا لي اياه هذا حتى هذا احبه، بس هذا أبي من زمان. اي يبي لك هم يبي لك طلقات حقه. بوبو شنو بعد؟ نرجع. بعد Nerf gun؟ ايه انا وحسين راح نلعب fight Nerf. حسين عنده طلقات مثل هذول، عنده وايد منهم. بعد راجل يلا. يلا ازمة. يلا صور. شوف بوبو. صح. والله والله مال هذا كبير. Nerf gun. كبيرة هذه صح؟ يلا. هذا هديتي مصح جميلة خوية حلوة. خوية وجميلة وحلوة. عجبته وايد عشان كبير. وأنا بعد مصح قوية وجميلة وحلوة. أوه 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 كل شيء. خوية. هذه حق بوبو انا جايبتها. اي بطل هذا خلينا نشوف شنو. هاي مالت منو؟ ما ادري بطل. Nerf gun. Nerf gun. كلها Nerf gun. سبايدر مان. Nerf gun Nerf gun سبايدر مان. أنا أبي Nerf gun سبايدر مان شوفوا. وعندي هذا صدق. إيه. عرفت هذا شنو؟ ايه هذه حلوة اللي تصور. إيه. حلوة. هذه مالتي خوية وجميلة وحلوة. شنو هذه الأسهم؟ ايه اقط. الله. خوي. خوي. بوبو شنو عندك بوبو؟ صح هذا مالي. هذا هديتي صح جميلة وحلوة. زين شنو هذا؟ شنو هذا هديتك؟ شنو هذا؟ خوية شنو هذه شنو؟ خوية. Nerf gun على سبايدر مان. ايه حتى هذا. اي الله حلو حلو وايد حلو. صح. ايه بوبو هذه مالتك. هذول الهدايا من بدوري وضيون الفيشاوي. حتى انا هم مكتوب عادي مالتي. يلا. الحين بقى. هذا مكتوب بوبو مالتي. ايه من لقيته. بس استعجل اول شيء. شنو هذا؟ لازم نركبه بعد. وروبوت بعد. Magnetic blocks. هذا تركيب بس مغناطيسي تركبه تسوي بطريق. شنو هذا؟ عرفت؟ مو بس بطريقة اقدر اسوي صح؟ هذه رسم ترسم فيها نفس light. ارسم نقي. 3D glow. لازم تلبس نظارة. خلينا نشوف. انا اول هذه جميلة وعجيبة ومغناطيسة. هذا هديتي مصح قوية. خوية. بوبو هذه هديتك. كل عام ابراهيم صاحب الابتسامة الجميلة. ابتسم اضحك خشوف. تضحك اضحك خشوف صاحب ابتسامة جميلة. يا سلام. هذه هديتك. هذه عادل الحلو. كل عام وانت بألف خير. يلا من احمد وهيا وعبد الرحمن الرشيدي. ابتسامة الجميلة من منو؟ من خالته زينب. من فدك وصالح وعمونه. سوبرمان لقيت سوبرمان. سبايدرمان. هذه. ايه عرفتها؟ ايه. الزنقة. العبهم. حلوة الجنقة هذه. ماما حتى تحدي في هاي تحديات. ماما حتى في نظارة مالهم. صدق؟ لا حتى في هذا ايرون مان وكابتن امريكا. هذه مالت الجميل عادل. اشوفه حلوة. حلوة ها؟ هاي مالت جميل عادل. هذه هديتي. خوية وجميلة وحلوة نفس ابتسامة بوبو. يح يح يح. اعطوني. يلا يلا. الحين هذه بعد حق بوبو الحلو، مكتوب من احمد وهيا عبد الرحمن الرشيدي. بوبو بطلها. Okay، كنا Nerf gun، Nerf gun، Nerf gun ماما، Nerf gun again، again، Nerf gun again، again، Nerf gun. لازم نحط ايدينا. Nerf gun. هذا X Shot، هذا نفس ال Nerf gun بس اسمه X Shot جديد، تعرفونه؟ ما تعرفه صح؟ Okay، انا بقول هذه هديتي الحلوة. هذه الحلوة شنو اسمها هذه؟ X Shot. الحين هذه كل عام وانتم بخير، بوبو عادل من هاجر وحسين العلي. انا واجد. انا اعطيته بعد داخل يبين الحين مال منو. زين. Yes. ساعدي بوبو ما يعرف يبطلها. عطني ابراهيم. لا بوبو عادل، مو كذي مو كذي مو كذي، عطني. مني. اي خلاص، عيل ليش تبي تبطله؟ كذي ها؟ يلا. شنو؟ بدلة، ملابس بدلة. شنو؟ الله بومة. Training حلو بومة. عجيب. هذا مال بوبو البومة الأحمر. هذا مالي. وعادل الأزرق بومة. شوف. اي عجيب صح؟ معك بوبو. ابي الكبيرة. هاي سيارة مبين. يلا بطلوا. العرض الطلاق. سيارة عندها سياقة. لامبورجيني اللي تحبه. لامبورجيني. شنو انا مالتي بعد؟ هذه روبوت. الظاهر انت هذا وهذاك بوبو. هذا مالي. اي لان هذا مال الاصغر. هاي بوبو. يلا بدلوا. لا يلا. هذا ثلاثة. حتى هذا مكتوب ثلاثة. ايه بدلوا يلا. هذا هديتي جميلة حلوة خوية. هذه هديتي الجميلة ولامبورجيني الصح، وما ادري بعد يعني زينة. يلا هذول الحين دقيقة، هذه وهذه الطلقات بعد حق بوبو وعادل. هذه مالتي. ايه لا مالتي، هذه مالتي. أنا ما أعرف ألعب بهذا. هذه السيارة بعد. مالتك. وهوكي. يعني بينكم انتم مالتي مالتي مالتي. بوبو عنده واحدة. بوبو لا هذه مالتي. عندك واحدة هني، عندك بعد. كم؟ شفتها؟ انت بعد مالتك اكبر من مالتي. هذول كلهم من خالتي شريفة، من ام خالد. الله، هذه لعبتي خوية، وهذه الثانية الخوية الثانية. هذه لعبتي الغوية الثانية، والثانية هذه لعبتي الثانية الحلوة. لا بعد حاطين فيها بطارية. ايه هذول مالت بوبو بس بطلوهم انتوا الاثنين. مالوتي؟ ايه. ليش؟ هذا مالتي. ايه. يمكن في نص مالوتي. واي بدور على الهدايا. يمكن في نص مالوتي. ها شو رايك؟ هاي لعبة طبيب. طبيب. ايه. يا طبيب. لعبة حق الدكتور بوبو. هذه هاي اللعبة الكاشير. الجمعية. جمعية. هذه هديتي لعبة الجمعية خوية. والثانية الثانية كاهي وراك كاهي. وراي الدكتور. ايه لعبة الدكتور بوبو. وبكذي خلصنا، فتحنا كل الهدايا وشفناهم كلهم. عليكم بالعافية، بس مو تخربونهم كلهم، راح تبطلونهم. تبطلون كل يوم واحدة، نص واحدة. ايه هذا وجهي اذا بطلوا نص واحدة. نص واحدة. كلهم يبطلونهم اليوم شكلهم. كلهم اي شكلهم كذي. المهم ما يمديكم اليوم، عندكم ايام الله وايد. المهم ها؟ شنو؟ ايش فيك؟ بطلون. ان كل يوم يلعبون نص لعبة عشان لا يخربونهم. شنو؟ المهم في شيء بعد ما قلتلكم يعني نسيته. كلامك مو صح. مو صح ها؟ شوفوا هذولي من ام الغالية والزين الحبيب. معطيكم فلوس 60 دينار، انت 30 وبوبو 30. زين؟ خذاهم كلهم. زين الحين بعد هذه بعد معطيكم كرت Fantasy World من اشواق العنزي صديقتي، يروحون يشترون اللي يبونه من Fantasy World، يروحون يختارون وهذه تشترون فيها اللعبة اللي تبونها من Fantasy. فان شاء الله خلصوا الالعاب هذه كلها ولعبوا منها ومنها، وبعدين نروح ناخذ اللعبة هذيك. Okay؟ ما نلعب هذول كلها؟ اي بس مو اليوم، كل يوم قلنا لعبة صح؟ بس واحدة؟ اي مو بس واحدة. باكر. اي عادي، تبي اليوم واحدة باكر واحدة. يلا خلصنا؟ إيه. Bye. يبي يلعب مو يبي يلحقون يلعبون. إيه. يلا لا تنسوا تعطونا like وتشتركون في القناة، وقولوا اذا عجبكم يا الفيديو. بنت نبي ناكل. ايش تبي تاكل؟ بياكل العاب. زين عطونا لايكات، واذا عجبكم الفيديو قولوا لنا عشان احنا كل سنة نسوي عيد ميلاد ونبطل هدايا عيد ميلاد قدامكم. سعيد. بس مو انت راح تصير كبير، يصير بوبو والبيبيه. يلا.